السلام عليكم. اياك. شلونك؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله. شلون امورك؟ شلونك انت؟ شلون صحتك؟ شلونكم؟ شلون اخبارك؟ حياكم الله. قبل خواننا فزعوا وياك. إيه، لا، لا، الحمد لله، غصب ما عنا. واحنا هم غصب عنا نفزع وياك. انا هناك جيت اسولف، اسالك عن عياد مشعان، وين صار في الدنيا؟ موجود موجود. بغداد؟ اي والله. هو والدوم؟ اي والله. الحمد لله. قبل نتذكر الشيخ اما احيانا football كويس. من كان اكبر؟ لا والله بعد. ان شاء الله بعد، ان شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام. مرحبا شيخ. حياك الله. شلونكم؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شلونكم؟ شلون اخبارك؟ شلون صحتك؟ حياكم الله. ترى السجاير ممنوع. جينا ابو الحسن. السلام عليكم. ما صدقنا على الله ندخن علني. شلون وضعكم؟ راح تتعبون بالبدايه. لا لا، ماكو تعب. راح شويه. وجود ما بتعب. هذا خير. وهي ان شاء الله باذن الله. يا الله. وهمة ان شاء الله الطيبين، اذا دخلوا اليوم هي خلال يومين تنفتح كلها. يا الله يا الله. ترجع ان شاء الله الانبار وترجع كويسه والرمادي وجويه وهي وترجع ان شاء الله. جهودكم ان شاء الله. اليوم تكاتفنا اكثر من قبل. ما في 100%. خلص، الله خير. ان شاء الله الاغلبيه الطيبين. وجهك طيب. والسيئين ان شاء الله انقلع. السلام عليكم. ان شاء الله. شلون صحتك؟ شلون اخبارك؟ حجي محمد يسأل عليك، حجي محمد معتوب. وين وين؟ وين وين وين؟ هلا هلا عمي، شلونك؟ السلام عليكم، الحمد لله على السلامة. شلون صحتك؟ شلون امورك؟ شلونك؟ شلون اخبارك؟ حياك الله. مرتاح ان شاء الله؟ شلونك؟ الله يحفظك. والله الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. احنا الحمد لله. الحمد لله، ان شاء الله ان شاء الله. والله ما كنت. لا ان شاء الله، لا ان شاء الله، ان شاء الله وضعكم زين. والله سلام. جابك اليوم، حياك الله. والله احنا ما عفناكم احنا، اذا مو يومكم هم قلوبنا وياكم. فما عفناكم ترى. اسوي لك عشاء؟ نعم. ليش؟ نعم والله عندي شغل وعندي التزام. ها؟ وكمل امور. شلون اخبارك؟ يعني اسوي لك عشاء؟ لا، عشاية بغير مكان. ها؟ غير مكان. بس كويسه ما ناكل يمها. احنا مرتدين. حياك الله. لا انا مخير. لا ان شاء الله هم المرتدين الطلعه. ايوه، واحنا ظلينا الاسلام الصحيح احنا ظلينا. ان شاء الله. لان الاسلام يقول كاسنان المشط، احنا اليوم متعاطين على الخير.